أعزائي الطلبة، الحياة رحلة جميلة مليئة بالفرح والغبطة والحبور تارة، وبالحزن والألم تارة أخرى. هذان الشعوران يتسايران ذهابا وإيابا في حياة الإنسان. كان هناك وقت تركتم فيه أوطانكم وأهلكم وجئتم إلى هذه المدرسة، وقد استقبلتكم هذه المدرسة بذراعيها المفتوحتين وبذلت كل ما في وسعها من أجلكم. والآن جاء وقت تكادون أن تقولوا وداعا لهذه المدرسة. لا أستطيع وصف مشاعركم، ولكن لا شك أن هناك مشاعر مختلطة. فمن جهة لديكم فرصة للانتقال من هذه البيئة المحلية إلى البيئة العالمية، ومن جهة أخرى تشعرون بالحزن لترك معلميكم العطوفين ومؤسستكم الحبيبة. يبقى الإحساس بالفرح والحزن يسير معنا دائما، فالفرح يكون في الحصول على شيء والحزن في فقدانه. الحياة ببساطة هي التقدم إلى الأمام. قبل أن تواجه المشاكل والمفترقات التي قد تجعل الإنسان يتوه ولا يدري ماذا يفعل، يتحتم عليكم اتخاذ قرارات سديدة تشكل وجهتكم وتضمن مستقبلكم الباهر. دعائي لكم أن توفقوا في قراراتكم السديدة للوصول إلى النجاح والسعادة والسلام. خلال دراستنا قرأنا عن روبرت فروست، الشاعر الأمريكي الذي يعد من أبرز شعراء القرن العشرين باللغة الإنجليزية. ترك أثرا عميقا في أجيال عديدة من خلال كتاباته الشعرية. أرى من المناسب أن نستعير أفكاره وأشاركها معكم. في قصيدته الشهيرة الطريق الذي لم يسلك، The Road Not Taken، رسالة عميقة عن الحياة الإنسانية. غالبا ما نواجه نحن الطلاب في حياتنا طريقين، أحدهما يسلكه الجميع والآخر يتجرأ القليلون على اختياره. يقول الشاعر: Two roads diverged in a wood and Two roads diverged in a wood and I took the one less traveled by, and that has made all the difference. تفرعت طريقتان في غابة وأنا سلكت الطريق الأقل استخداما، وهذا ما صنع الفارق. تذكرنا هذه السطور أن الطريق الأقل استخداما رغم صعوبته غالبا ما يكون مفتاح النمو والنجاح. أعزائي الطلبة، عندما تقفون عند مفترقات الطرق في حياتكم تذكروا هذه الدروس. تذكروا أنكم لستم مسلمين فحسب، بل قادة ربانيون للأمة الإسلامية. لا يجوز أن تنسحبوا من المعركة بين الحق والباطل. اجعلوا كل أعمالكم لرضا الله ورسوله وابتغاء مرضاته. اتخذوا قراراتكم بتأن وتفكير عميق. التسرع في الاختيار قد يؤدي إلى مشاكل غير ضرورية. اتبعوا الطريق الذي يرضي قلوبكم وعقولكم. ليس من الضروري أن تتبعوا الآخرين، رغم أن الطريق الأقل سلوكا قد يكون صعبا، إلا أنه غالبا ما يجلب لكم تجارب جديدة ونموا ونجاحا. وتذكروا دائما، قد تبدو قرارات الحياة أحيانا صعبة، ولكن إذا آمنتم بأنفسكم ووثقتم بالله فالنجاح لا محالة قريب. ستواجهون المشاكل، لكن لا تدعوها تثنيكم عن المضي إلى الأمام. واجهوها بشجاعة وتصميم. اختاروا طريقكم بطريقة تجعلكم مميزين في هذا العالم. دعائي أن تقودكم كل قراراتكم إلى حياة
مليئة بالنجاح والرضا. أسأل الله أن يبارك فيكم بالقوة والحكمة والتوفيق في كل خطوة من خطوات رحلتكم. وأختم كلامي بقول الشاعر: إذا غامرت في شرف مروم فلا تقنع بما دون النجوم.